السلام عليكم. نتمنى هاد لا فيديو هادي تلقاكم في احسن الاحوال. في هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نحاول ندير معكم لا كوريكسيون تاع ليكزيرسيس 5 من الدوفوار سيرفيي نيميرو 2 بوغ لي طرون كومان سيونس. في لي فيديو اللي فاتوا راه درت معكم لا كوريكسيون تاع ليكزيرسيس 1 على شكل 3 تاع لي فيديو، درت معكم لا كوريكسيون تاع ليكزيرسيس 2 ليكزيرسيس 3 ليكزيرسيس 4 ودابا وصلنا ليكزيرسيس 5 ونبداو على بركه الله. دونك في ليكزيرسيس عطاونا سوا ا بي دو نومبر ريال، عطاونا لونكادرومون تاع لو نومبر ا و لونكادرومون تاع لو نومبر بي. قالوا لنا اون بوز اف دو ا، عطاونا اف دو ا شحال كتساوي، ماشي اف دو ا، اف دو ا بي. اعتبروا ديك اف بحال شي ماشين، اعتبروا ديك اف بحال شي ماكينه كنعطيوها دو نومبر ا بي وكتخرج لنا هاد العجباده. اعتبروا ديك اف بحال شي ماشين كنعطيوها جوج تاع لي زيليمون ا و بي، وشنو كدير ليهم هي؟ كدير ليهم داك لاسوم اللي فيه دو راسين. مزيان، نمشي معكم لا كيسيون الاولانيه. في لا كيسيون الاولانيه ا قالوا لنا نمونطريو كو بغينا نمونطريو بان اف دو ا بي لو تو او كاري راه كيساوي 2 فاكتور دو ا بلس بي. مزيان، دونك غنطلق من هادي ونبقى غادي تنوصل لهادي. اون اف دو ا بي لو تو او كار شحال كتساوي؟ غنمشي نرومبلاسي ا، غنمشي دوك ها هي او كاري، واخا نعوض اف دو ا بي هي الراسين كاري دو ا بلس الراسين كاري تاع ا كاري موان بي كاري. مزيان، بلس الراسين كاري تاع ا موان الراسين كاري تاع ا كاري موان بي كاري. وما تنساوش راه عندي هنا او كاري، غندير هنا او كاري. مزيان، تبعوا معايا. هادي اشنا هي هادي راها ايدونتيتي روماركابل ا بلس بي لو تو كاري شحال كتساوي؟ كتساوي ا كاري بلس بي كاري بلس 2 ا فوا بي. دابا ملي غندير هادي او كاري هاديك ا كاري هادي هي ا كاري ياك. اش غندير هنا؟ غندير هادشي او كاري. ملي هاد الراسين كاري ملي غندير ليه او كاري غيطير داك الراسين كاري، غتبقى لنا غير ا بلس الراسين كاري تاع ا كاري موان بي كاري بلس هاد الكونتيتي هادشي كامل غندير ليه او كاري. دابا هاد او كاري غادي طير ليا داك الراسين كاري، غتبقى لنا هي ا موان الراسين كاري تاع ا كاري موان بي كاري. ها بلس 2 ا فوا بي 2 هادشي غندير ليه البرودوي غير هادشي بوحدو، غندير ليه البرودوي مع دابا راه درت جوج ا بي. سمحوا لي راه ما بقاش لي اسباس فين نكتب. مزيان، لاحظوا معايا بان هاد الكونتيتي غتمشي لنا ماذا؟ عطينا ا بلس ا اللي هي 2 ا. مزيان، بلس هاد الدو هادي. مزيان، عندي هنا البرودوي، عندي الراسين واحد، دونك الراسين فوا الراسين هي الراسين تاع هاد لي ليمون اللي كاين لداخل فوا هاد لي ليمون اللي كاين لداخل. دوك عطينا ا بلس الراسين كاري تاع ا كاري موان بي كاري، هادشي كامل فوا هاد لي ليمون هذا اللي لداخل تاع الراسين. لاحظوا معايا هذاك الشيء اللي وصل الراسين هادي راه كتكتب على شكل اكس بلس يكراك لو تو فاكتور دو اكس مو يكراك. دابا اكس عندي هي ا و يكراك هو هذا الراسين كاري هذا. دوك عطيتينا شحال عطيتينا هادي؟ ا كاري موان تاع القاعده يكراك و كاري. هاد ا كاري ها هي. دابا هاد او كاري غيطير لي هاد الراسين، غتبقى لنا موان ا كاري موان بي كاري. دوك عطينا ا كاري غادي نديفلوبي بهاد الموان، والموان مع الموان عطينا بلس بي كاري. مشينا هادي مع هادي عطينا شي حاجه بحال هكا. وكي داير داك لو نومبر بي، لاحظوا معايا بان بي راه سوبيريور من زيرو، داك البي راه سوبيريور من زيرو. دونك عطاتينا هي 2 ا
بلس 2. دونك الراسين كاري تاع بي كاري بويسكو بي اي بوزيتيف دونك عطاتنا هي بي. دونك هادشي كامل غير ان فاكتوريزي ب 2 عطاتني هادشي. دونك انا مونطريت بان اف دو ا بي لو تو او كاري كتساوي 2 فاكتور دو ا بلس بي. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم. وندوز معاكم دابا لا كيسيون الثانيه. قال لنا في هاد لا كيسيون سامبليفي لو نومبر اف دو ا بي. هنا لا كيسيون بي اون ا شنو عندنا اف دو ا بي لو تو او كاري كتساوي شنو 2 فاكتور دو ا بلس بي. ندير هنا الور. دابا انا بغيت اف دو ا بي دونك باش نطير هاد الراسين هذا باش نطير هاد او كاري غندخل هنا الراسين كاري وغندخل هنا الراسين كاري. علاش عندي الحق بعدا ندخل راسين كاري؟ لان هاد لي كونتيتي بجوجهم راه غيكونوا بوزيتيف. مزيان. شحال كتساوي هادي؟ نورمالمون هادي كتساوي لا فالور ابسولي تاع اف دو ا بي. كتساوي الراسين كاري تاع 2 فاكتور دو ا بلس بي. لاحظوا معايا شنو هي اف دو ا بي؟ راه كتساوي الراسين كاري بلس الراسين كاري. ديما الراسين كاري راه كيكون بوزيتيف. دونك لا سوم تاع دو نومبر بوزيتيف هذا الراسين هذا راه بوزيتيف وهذا حتى هو بوزيتيف. دونك لا سوم تاعهم غيكون بوزيتيف. من اخرى شنو عندي اف دو ا بي راه ديما غيكون سوبيريور من زيرو. دونك لا فالور ابسولي تاع شي حاجه بوزيتيف راه هي النيت. دونك عطاتنا اف دو ا بي يتيكال شنو الراسين كاري دو 2 بلس ا بي. هذه هي سامبليفيكاسيون تاع لو نومبر اف دو ا بي. مزيان. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم. نمشي معكم لا كيسيون سي. لا كيسيون سي قالوا لنا سامبليفي لو نومبر. تبقى معايا شنو غندير؟ لاحظوا معايا هادشي راه كيتكتب على هاد الشكل هذا. غنحاول دابا هاد الشيء اللي عندي هنا نحاول نكتبو على هاد الشكل هذا. دابا ديك هاد هادي كاينه هنا وكاينه هنا راه هي 5 عندي في هاد الحاله. مزيان. دونك غنحاول ديك هاد 20 هادي نحاول نكتبها على شكل 25 ناقص شي حاجه او كاري. هاد 21 راه هي ا كاري 5 او كاري اللي هي 25 ناقص 4. لاحظوا معايا ديك 21. دابا ديك 21 راه هي ا كاري موان بي كاري. هي 25 ناقص 4. هنا عندي بلوس هنا عندي موان. 25 ناقص 4 هي 5 زائد الراسين كاري. دابا هاد 25 راه هي 5 او كاري ناقص 2 او كاري. دونك في نظركم دابا شنو هي بي؟ دابا بي راه هي 2. مزيان. دابا هاد شنو هو هادشي؟ دابا ردوا معايا البال اشنو هو الفرق بين هادي وهادي اللي عندي هنا؟ غير بلاصه ا فيها 5 وبلاصه بي فيها 2. دونك هادشي راه هو اف تاع شنو؟ اف تاع 5 2. هاد لاصوم هذا راه هو اف تاع 5 2 بلاصه ا. دابا هذه هي ا. وشنو هو البي؟ عندي ا هي 5 وعندي بي هي 2. دونك هذه غتعطيني اف تاع 5 2. وشنو مونطرينا في لا كيسيون بي؟ مونطرينا بان اف تاع بي هي الراسين كاري تاع 2 فوا ا بلس بي. دابا غنمشي نعوض نستعمل هذه غادي نعوض ا ب 5 وغنعوض بي ب 2. دونك غتعطينا هي شنو؟ هي الراسين كاري تاع 2 لو تو فاكتور تاع 5 بلس 2. ما درت والو من هنا غير استعملت هاد 2 ها هي عوضت ا ب 5 وعوضت بي ب 2. دونك غتعطينا 5 بلس 2 ها هي.
دونك 5 بلس 2 هي 7 فوا 2 اللي هي 14. دونك هنا حسبت داك لو نومبر. مزيان، نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم. نمشي معكم لا كيسيون 2. في لا كيسيون 2 قالوا لنا اونكادري ا بلس بي. سهله، ديما لونكادرومون تاع لا سوم راه كيكون ساهل. عندنا هو لونكادرومون تاع ا راه في ليكزيرسيس، لونكادرومون تاع بي. الوغ دونك نقدر ندير لونكادرومون تاع لا سوم. لونكادرومون تاع لا سوم نيشان. يلا هادي بلس هذا 1 دومي بلس 0 هي 1 دومي، وهنا غتعطينا 4 بلس 1 دومي. الوغ دونك ا بلس بي يكومبري اونتر 1 دومي، وهنايا ملي غنرجع الدينوميناتور كوما غتعطيني 9 sur 2. مزيان، في لا كيسيون بي قالوا لنا اون ديدويغ ان اونكادرومون تاع اف ا بي. تبعوا معايا شنو غندير دابا. اشنو غندير لا بي، اشنو غندير لا بي باش نلقى فين هي هادي. اشنو غندير لا بي باش نلقى اف دو ا بي؟ غادي نملتيبلي في 2 وغادي ندخل الراسين كاري. مزيان، دونك لا كيسيون بي اون اشنو مونطرين دابا في لا كيسيون ا؟ بان ا بلس بي لقينا لونكادرومون تاعو، لقينا بانه راه كومبري اونتر 1 دومي وشنو و 9 sur 2. مزيان، يلا اشنو غندير لا بي باش نلقى اف دو ا بي؟ دونك اول حاجه غادي نملتيبلي في 2. الوغ دونك غنملتيبلي هادشي كامل في 2. دونك عطاتنا 2 فوا 1 sur 2. واش غنغير لوردر؟ لا، علاش؟ لان داك 2 فاش ملتيبليت راه ستريكتومون بوزيتيف، دونك ما غاديش نغير لوردر. دونك هنا غتمشي لنا 2 مع 2، غتمشي لنا 2 مع 2. علاش ما غيرتش لوردر؟ حيت داك 2 حيت 2 راه ملتيبليت في ان نومبر ستريكتومون بوزيتيف، داكشي علاش ما غيرتش لوردر. الوغ دونك عطاتينا هنا 1 سوبيريور ولا انفيريور مناش من 2 فاكتور دو ا بلس بي، وهنا غتعطينا هنا. يلا اشنو باقي خصني باش نلقى اف دو ا بي؟ خصني ندخل راسين كاري. هادشي كامل بوزيتيف، ملي غندخل راسين كاري ما غاديش نغير لوردر. دونك غندخل راسين كاري هنا، راسين كاري هنا، راسين كاري هنا. الراسين كاري دو 1 راه هو 1. شنو هو هادشي؟ هذاك هو اف دو ا بي، وهادي راه هي 3. دونك انا لقيت لونكادرومون تاع اف ا بي. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم، والله يعاونكم وتهلاو في راسكم.